ممرا بعين توشطات تمت إزالته، لكن ساكنة بلدية عين توجطات في احتجاج على إغلاق ممر محروس للسكة الحديدية. عباد الله، واش ماشي حشومه؟ ما عندناش ممر للراجلين في عين تاوجطات. اي، ما عندناش ممر للراجلين في تاوجطات. عندنا هاد القنطرة اللي داروها مؤخرا في واحد الفيديو لقيته في يوتيوب. راه هاد القضية خصها تراجع وخصهم يبحثوا في هذا الملف، حقاش فاش تفرجت في الفيديو في دوزيم كيقولوا يديروا جوج ديال العبارات، اييه، ممرات للراجلين والناس ذوي الاحتياجات الخاصه. هاد القنطرة غادي تكون بديل على ديك الطريق للناس اللي عندهم طوموبيلات. راه شفنا راه القنطرة ديال الطوموبيلات، ما شفناش الممر للراجلين واحد والممر جوج. معولين انهم يديروا جوج ممرات للراجلين، من بعدها يديروا القنطرة. فاذ بي كنتفاجئ انه داروا غير القنطرة وما داروش جوج ممرات للراجلين. يعني راه هادشي غير معقول وعيب وعار. راه خص تكون ممرات للراجلين، خصوصا في هذه البلاصة. انا كنقترح انها تكون الممر الراجلين يكون هنايا في الطريق اللي كانوا كيدوزوا منها الناس سابقا. لان الناس كانوا كيدوزوا، الناس اللي على رجليهم، من بعد فاش قطعوا لهم الطريق من هنا ولاو كيدوزوا من ديك الطريق حدا الملعب اللي صورنا منها تما. انا كنقترح انه هنايا خصو يكون الممر الراجلين كيدي من لهنايا، كيدي حتى لهنا، منها كيدي للسوق، ومنها كيديو الناس اللي باغيين القصير ولا يمشيو لهاد الجوايل هاد الضواو. لهنا كانوا كيدوزوا الناس وهاد السور ما كانش. ها هي شوف، من لهنا خصهم يكون شي ممر راجلين. ديروا للناس ممر راجلين. راه حنايا في 2025 وتوجطات ما فيها حتى ممر للراجلين. 7 عيون وكدوز بالقطار وكتلقى ممر راجلين بلبس السيمه. حنا ديروا لنا شي واحد ديال الحديد ولا شي جوج، واحد هنا وواحد لهيه. اختاروا داك الشيء بعناية، الله يدير شي تاويل الخير. الله باديه الحماقة. قلات. ها. قلات. اه، قلع غادا بواحد شوي، عاد حبسات. ولتفادي حوادث من نوع آخر، حوادث القطارات، المكتب الوطني للسكك الحديدية وضع خططا لإزالة عدد كبير من الممرات المحروسة وتعويضها بقناطر للراجلين. الخطة تشمل ممرا بعين توشطات تمت إزالته، لكن الساكنة تحتج لعدم تعويضه بالقنطرة، ما يضطرهم إلى قطع مسافة إضافية لا تقل عن 3 كيلومترات. عبد الصمد الطعام. ساكنة بلدية عين توجطات في احتجاج على إغلاق ممر محروس للسكة الحديدية وتحويل مسار الطريق الإقليمي الذي سيدفع السيارات والشاحنات إلى قطع 3 كيلومترات إضافية مرتين في اليوم على الأقل. الام ديالي معاقه، عندها شلل نصفي، وهاد الطريق هادي تقطعت علينا وما عنديش منين ندوزها. يا اما غنضرب واحد 4 كيلومتر باش ندوزها، يا اما ما عرفتش شنو هو الحل بعدا اصلا من انا غادي ندوزها. الناس هادو جاو سدوا لنا الطريق. حنا ما يمكنناش نضربوا 4 الكيلومتر زايدة علينا ونرجعوا لنفس ال point فين كنا منين انطلقنا، وعندنا وليدات الصغار تيقراو. إدارة المكتب الوطني للسكك الحديدية أكدت أن إغلاق الممر المحروس ضروري قبل الشروع في إنشاء ممر فوق السكة يسمى بالعبار، ويسمح بتنقل الراجلين وذوي الاحتياجات الخاصة، بالإضافة إلى عبار ثاني وقنطرة. مشروع ناهزت كلفته 22 مليون درهم. يمكن شيء ننجزو مثلا قنطرة في محل ديال الطريق والمعبر اللي كان دون قطع يعني سير ديال السيارات والشاحنات. هذا المشروع ياتي في اطار برنامج المكتب الوطني للسكك الحديدية لتامين المجال السككي، وخصوصا عند المعابر. هذوك الناس اللي هما معارضين المشروع يعني يقتنعوا يعني بالمنفعه العامة ديالو يعني الجدوى ديالو فيما يخص يعني الحد من الحوادث السير. المكتب انخرط في مخطط كلفته مليار ونصف المليار درهم لحذف 180 ممرا محروسا وتعويضها بعبارات وقناطر. ما أنجز من المشروع حد من حوادث سير القطارات بنسبة الثلث. أما ساكنة المدينة فتطالب بمقاربة مندمجة لتعويض الممر المحروس بقنطرة في نفس المكان. في نفس السياق تيعرف مشروع ديال حذف الممر اللي تيجمع الطريق الإقليمية رقم 7075 مع مقطع ديال خطوط السكة الحديدية. هذا الممر اللي ترصدات ليه 18 مليون ديال الدرهم، مليار و800 مليون، بشراكة ما بين المكتب الوطني للسكك الحديدية والجماعة الترابية ديال عين تاوجطات والجماعة الترابية ديال القصير، اللي تيهدف إزالة هذا الممرات الخطيرة اللي عرفت من قبل واحد المجموعة ديال الحوادث الخطيرة. ديتي صافي، خليها دوز، تنتحرك معاه. سير، هي متحركه، سير عطيها. والله تا عيب، راه عيب وعار، عيب وعار. ما عندناش ممر للراجلين كما كتشوفوا. من هنا الناس كيدوزوا نهار الخميس وفي جميع المناسبات كيدوزوا الناس من هنايا، ما كيلقاوش من يدوزوا. ما عندناش ممر للراجلين وكيضطروا انهم يمشيو من هذه البلاصة كما كتشوفوا اللي فيها الحجر، وكيدوزوا من لهنا. فيها الحجر وكيدوزوا من لهنا. ايوا عباد الله، واش ماشي حشومه وعيب وعار؟ 2025 وما عندناش ممر للراجلين في عين تاوجطات. عندنا هاد القنطرة اللي من الفوق اللي داروها مؤخرا. وتفرجت في واحد الفيديو يعني ديال دوزيم ديال قناة، كانوا معولين انهم يديروا ممر للراجل واحد وممر للراجلين ثاني، يعني جوج ممرات للراجلين، ومن بعدها يديروا القنطرة. فاذ بي كنتفاجئ انه داروا غير القنطرة وما داروش جوج ممرات للراجلين. اي مدينة كتمشي لها كتلقى فيها ممر للراجلين، وهاد البلاصة كيدوزوا منها الناس للسوق تقريبا كل خميس كيدوز الناس بكثرة، و à part الخميس كيدوزوا الناس بكثرة حدا الملعب. راه شي نهار هنا شي يدوز يكون داير شي دري صغير ولا شي حاجة ضربوا شي train ولا شي حاجة، يعني هاد الطريق راه risque ومعرضه للخطر. يعني خصنا تكون عندنا قنطرة ممر للراجلين في اقرب وقت ان شاء الله رب العالمين. راه هادشي ماشي معقول، راه هادشي ماشي معقول. السكة الحديدية للقطار قالت باللي ان غادي دير جوج ممرات للراجلين وقنطره، في كنتفاجئ باللي كاينه غير قنطرة وما كاينينش ممرات للراجلين كاع في تاوجطات. راه هادشي عيب وعار، خص يتراجع الموضوع فيه شوية. والله نهبط هنا ما نهبط هنا. وال train دايزه، صورني صورني، قطع من الهيات. سير معاها، جري معاها. وعباد الله، واش ماشي حشومه وعيب وعار؟ 2025 وما عندناش ممر للراجلين في عين تاوجطات. اي ما عندناش ممر للراجلين في تاوجطات. عندنا هاد القنطرة اللي داروها مؤخرا. في واحد الفيديو لقيته في يوتيوب، انس كيستناني باش نصور له فيديو، باش يصور لي الفيديو فوق القنطرة. طلعت فوق القنطرة هو كيستناني، صاحب له مازال ما وصلت. غنعذبو معايا انس ولا يصور لي هذا الفيديو. هو هذا اول فيديو نصورو بالنظاظر، وفيديو يكون professionnel، موضوع عمر هضر عليه شي واحد، الموضوع كما ياتي. المهم نهضر عليه دابا. المهم رحنا ال terrain، رحنا فوق القنطرة، ما عرفتش تعرفوا الموضوع اللي نهضر عليه من هنا ولا لا. راه هاد القضية خصها تراجع وخصهم يبحثوا في هذا الملف، حقاش فاش تفرجت في الفيديو في دوزيم كيقولوا باللي ايديروا جوج ديال العبارات، ممرات للراجلين، اييه ممرات للراجلين كما كتشوفوا، والناس ذوي الاحتياجات الخاصة. وهاد القنطرة غادي تكون يعني بديل على ديك الطريق للناس اللي عندهم طوموبيلات. يعني راه شفنا راه القنطرة ديال الطوموبيلات، ما شفناش الممر للراجلين، الممر واحد والممر جوج. يعني راه هادشي غير معقول وعيب وعار. راه خص تكون ممرات للراجلين خصوصا في هاد البلاصة هادي اللي وريتكم قبيلة. واش بنادم ضروري خصو يطلع حتى لفوق هاد القنطرة باش يمشي على رجليه، باش يقطع هاد المسافة كاملة، باش يمشي للقصير ولا يمشي للسوق؟ ولا خص يكون عندنا ممر راجلين هنايا في عين تاوجطات. هاد القنطرة راه ماشي ممر للراجلين، هاد القنطرة راه ديال السيارات، ديال الطوموبيلات. والصراحة انس كنعذبو معاه، راه فيه كيستنى مسكين. الحماق بارتيات في هاد الفيديو، بغيت نطلع شي فيديو ناضي. الصراحة انا كنقترح انها تكون الممر الراجلين يكون هنايا في الطريق اللي كانوا كيدوزوا منها الناس سابقا، ما كاملاش شي 3 شهور بحال هكا، حقاش هاد الصور راه ما كانوش من هنا. الناس كانوا كيدوزوا باش كانوا كيمشيو للسوق ولا كيمشيو للقصير، الناس اللي على رجليهم. من بعد فاش قطعوا لهم الطريق من هنا ولاو كيدوزوا من داك الطريق اللي حدا الملعب اللي صورنا منها تما. يعني انا كنقترح انه هنايا خصو يكون الممر الراجلين كيدي من لهنايا كيدي حتى لهيات، يعني من une fois منها كيدي للسوق، ومنها كيديو الناس اللي باغيين للقصير ولا يمشيو لهاد الجوايل هاد الضواوي. مع الطريق اللي كما كتشوفوا اللي غادي نوريكم، هاد البلاصة اللي اي كنت نموت، هادي كما كتشوفوا هاد البلايصه هي هادي. من هنا كانوا كيدوزوا الناس وهاد السور ما كانش. ها هي شوف من لهنايا هبط معاه، من لهنا خص يكون اصاحبي، ومن لهنا خصهم يكون شي ممر راجلين. ديروا للناس ممر راجلين. راه حنايا في 2025 وتوجطات ما فيها حتى ممر للراجلين. 7 عيون وكدوز بالقطار وكتلقى ممر للراجلين بلبس السيمه، وحنا ديروا لنا شي واحد ديال الحديد يكون مزيون، ولا شي جوج، واحد هنا وواحد لهيه. اختاروا داك الشيء بعناية وعالجوها صاحبي، عالجوا هاد المدينة وعناو بها صاحبي. راه بغينا نزيدوا للقدام، نتوما راه كيبان لي غادي marche arrière. كنشوفوا المباني ديال الاستعمار هما اللي كاينين هنا. الله يدير شي تاويل الخير. السلام.